لك بترا ولا يسبق ولا المشاهدين. بالحقيقة انتهى عند حوالي الساعة 7:15 الاجتماع الوزاري التشاوري الذي دعا إليه رئيس حكومة تصريف الأعمال نجيب ميقاتي الأسبوع المقبل. هذا الاجتماع كان مخصصا بشكل أساسي لمناقشة ملف النازحين، إلا أن التطور الذي طرأ في ملف رياض سلامة ومذكرة الانتربول التي صدرت بحقه جعل من هذا الملف هو البند الأساس في هذا الاجتماع. داخل الاجتماع وبحسب معلومة LBCI كان هناك انقسام بين الوزراء المجتمعين حول من يطالب بأن يتنحى رياض سلامة ويطالب بإقالته، وبين من يرفض ذلك. بالنسبة لمن يطالبون بأن يتنحى سلامة يعتبرون أن ذلك صار ضرورة، ولكن كان الجواب من رئيس الحكومة ومن الحاضرين أنه لا بديل في هذه الأثناء عن سلامة، خصوصا وأن إقالته يعني المس بموقع حاكمية مصرف لبنان، لا سيما وأن الحاكم تنتهي ولايته بعد حوالي شهرين ونصف أو شهرين تقريبا. في أيضا خلال هذا الاجتماع وبعد النقاش المسهب فيما خص هذا الموضوع تم الاتفاق على الالتزام بما سيقرره القضاء اللبناني، والأولوية هي لحماية المؤسسات العامة. هذه كانت النتيجة فيما خص ملف حاكمية مصرف لبنان. اللقاء ناقش أيضا ملف النازحين السوريين، وتقرر بنتيجته بحسب معلومة LBCI تشكيل لجنة برئاسة وزير الخارجية عبد الله أبو حبيب مؤلفة من 7 وزراء. ستكون مهمة هذه اللجنة مهمتها أن تتشاور مع المعنيين لبحث الإجراءات بعودة النازحين إلى سوريا، كما يمكن لهذه اللجنة أن تزور سوريا إذا اقتضى الأمر من أجل متابعة هذا الملف. جلسة 26 أي الجمعة المقبل لمجلس الوزراء التي تم الاتفاق عليها ستكون مخصصة بشكل أساسي لموضوع القطاع العام، على أن يتقرر في وقت لاحق الموعد الجديد لجلسة أخرى تكون مخصصة فقط لمعالجة موضوع النازحين، أي ستكون جلسة ببند واحد وهو ملف النازحين. بترا، شكرا لك الزميلة ريمي درباس.